الرحيم. دائما مع تصحيح سلسلة تمارين التحولات السريعة والتحولات البطيئة، ولا وصلنا للتمرين 3 من السلسلة. المطالب ديالو كتقول: نمزج في كأس محلول بيروكسو ثنائي كبريتات البوتاسيوم 2 كاف بلس زائد S2O8 هذا محلول بيروكسو ثنائي كبريتات البوتاسيوم. ومحلول يودور بوتاسيوم الصيغة ديالو كا بلس زائد إي موان. محلول يودور بوتاسيوم. وبعد قطرات صمغ النشا. صمغ النشا صمغ النشا قريتوه في علوم الحياة في الأرض، كنسمو صمغ النشا باش نكشفو على ثنائي اليود. فيظهر تدريجيا اللون الأزرق. ما النوع الكيميائي الذي يبرز هذا اللون الأزرق؟ إلا قلنا هو المسألة بهذا شكلها، شفتو في ليست فاتاي وشفتو في السنة الأولى من الثانوية، يعني في الجدع المشترك كنتو شفتو بأن من الروائز اللي كنستعملوها باش نكشفو على ثنائي اليود كاين النشا. علاش؟ لأن صمغ النشا مع اليود كيعطينا لون أزرق. إذا هنا ظهور اللون الأزرق دليل على وجود النشا، على وجود ثنائي اليود. إذا النشا كنستعملو باش نكشفو بها على ثنائي اليود. أولا بما اللون الأزرق للمحلول يدل على وجود ثنائي اليود في المحلول. السادسة اكتب معادلة التفاعل الذي يحدث علما أنه يعطي من بين نواتجه أيون كبريتات SO4 ثانيا معادلة التفاعل. إذا معادلة التفاعل هنا في الكيمياء غيعطيوها لنا بجوج ديال الصيغ، عقل معايا مزيان، جوج الصيغ. يا إما غيعطيوك المزدوجة بحال اللي شفنا في التمرين الأول والتمرين الثاني، يعطيوك المزدوجة المشاركة وأنت تطلق لنا معادلة التفاعل، أو لا كيعطيك بطريقة غير مباشرة في النص، يعني ضمن المعلومات كيعطيك شكون هما المتفاعلات وشكون هما النواتج، وكيبقاك انت غير الموازنة. إذا الآن بالنواتج إذا لدينا من نواتج التفاعل. نواتج التفاعل شنو قالك عندنا؟ هذا نذكرو هنا مباشرة هو SO4 وشنو آخر عندنا في النواتج؟ عندنا ثنائي اليود، لأن المحلول فاش درنا فيه صمغ النشا تكون ظهر اللون الأزرق، يعني ثنائي اليود ما دخلناش في الأول، ما كاينش هنا ثنائي اليود. ومع أنه فاش درنا فيه صمغ النشا ظهر حتى اللون الأزرق، يعني بأن المحلول راه ولا فيه ثنائي اليود. بما أن المحلول فيه ثنائي اليود يعني راه عاد تكون، ماشي حنا اللي درناه. إذا لدينا من نواتج التفاعل SO4 و I2. إذا هادو هما النواتج غنديرهم هنا. إذا نواتج التفاعل I2 زائد SO4. الآن عندنا متفاعلات، هاد I2 منين غتكون جات؟ غتكون جات من I-. إذا هادي و SO4 منين غتكون جات؟ غتكون جات من هادي، هي اللي كتشبه لها في الهيئة ديالها. إذا S2O8. الآن غنحاول نوازن. إذا حددت شكون هما النواتج، جبت شكون هما الأنواع اللي يمكن لها تساوي باش تعطيني هاد النواتج. بقى الآن الموازنة. الموازنة هنا ماشي بحال الموازنة اللي كنا كنديرو في أصل المعادلة، أنا كنوزن الأنواع كلهم بالضرب. إذا عندي هنا شحال ديال إي؟ عندي حتى هنا جوج، إذا غنضرب هنا في جوج. شحال ديال إس هنايا؟ جوج، عندي هنا وحدة، إذا غادي نضرب في جوج. نشوفو الأكسجين الآن شحال عندنا هنا 8، جوج في 4 8. نمشيو الآن للشحن، عندي هنا جوج شحن سالبة ها هما مع جوج اللي هنا. شوف الرقم اللي كاين هنا قبل. إذا جوج مع جوج سالبين هي 4 ديال الشحن السالبة. هنا شنو عندي جوج في جوج شحن سالبة، إذا هي 4 ديال الشحن السالبة. إذا المعادلة الآن راها موازنة. إذا معادلة التفاعل الحاصل هي اللي عندنا في السبورة. 3 قد نرسم على قاع كأس علامة في وننجز خليط المحلولين بداخله. نقيس المدة الزمنية ديال التطبيق التي بعد تمامها يحجب اللون الأزرق العلامة X عن الرؤية
ننجز داخل كؤوس أخرى مماثلة أوساطا تفاعلية مختلفة بمزج V1 مليلتر من محلول بيروكسو ثنائي كبريتات. نسجل هنا هذيك. إذا أن V1 بالمليلتر شنو كيمثل؟ هذا كيمثل محلول بيروكسو ثنائي كبريتات. إذا هذا محلول بيروكسو ثنائي كبريتات. إذا فاش كنت تجربة حاول تدقق الأمور مزيان باش تفهم شنو هما الدلالة ديال كل حاجة. إذا في إثنان نلقى نوجد داخل كؤوس أخرى مماثلة أوساطا تفاعلية مختلفة بمزج V1 مليلتر من محلول بيروكسو ثنائي كبريتات البوتاسيوم تركيزه 1 في 10 2 إذا المحلول هذا التركيز ديالو هو 1 في 10 2 مول لتر موان زان. مزيان. هو في جوج مليلتر من الماء. إذا في جوج اللي عندنا في جوج كيمثل الحجم ديال الماء، حجم الماء. و في 3 مليلتر، في 3 بالمليلتر كتمثل هذه حجم محلول يودور بوتاسيوم. إذا هذا محلول يودور بوتاسيوم التركيز ديالو حتى هو عطاوه لنا 1 مول لتر موان زان. إذا عنده 1 مول لتر موان زان. هو في 4 من صمغ النشر. إذا في 4 بالمليلتر هذا كيمثل حجم صمغ النشر، حجم صمغ النشر. إذا عندنا الجدول اللي كيوصلنا التجارب، عندنا 5 ديال التجارب دابا، 5 ديال الأوساط التفاعلية. كيختلفوا في هاد المقادير هادي، كيختلفوا في الحجم ديال محلول البيروكسو ولا في حجم الماء ولا في محلول اليودور ولا في حجم صبغ النشا. كنغيروا هاد العوامل هادي من الوسط. إذا النتائج عندنا في الجدول. نحاول ندخل الجدول عندنا باش يكون الاستثمار ديالو جيد. هنا الوسط التفاعلي. عندنا هنايا V1 بالمليلتر، V2 بالمليلتر، V3 بالمليلتر، و V4 بالمليلتر. وهنا عندنا المدة ديال التطبيق الثانية. عندنا هنا الوسط 5 ديال الأوساط قط. عندنا الوسط الأول الحجم ديال V1 كانت هو 40، V2 كان هو 0، V3 هو 4، V4 هو 1، والمدة ديال التغطية هي 99. في التجربة الثانية كان عندنا الحجم V1 هو 32، هنا 8، V3 هي 4 مليلتر، V4 هي 1 مليلتر، هنا 119. إذا V4 عندهم بحال بحال، وحتى V3 حتى هو عندهم بحال بحال. إذا هذا المدة ديال التغطية عندنا هنا 160، هنا المدة ديال التغطية 249، 526. هنايا بالنسبة للوسط 3 4 5. إذا في واحد عندنا 32، هنا 24، من بعد 16، هنا 8، هنا 32، هنا 24، هنا 16، وهنا 8. إذن هذه هي المعطيات ديال الجدول اللي عندنا. السؤال الأول ولا ألف قال فسر لماذا يكون من الضروري استعمال كؤوس متماثلة. علاش؟ في هاد التجربة هادي اللي غنديرو ميمكنش نديروها في أواني مختلفة. علاش؟ خص يكونو الكؤوس متشابهين. بطبيعة الحال باش إلا كان شي فرق ما بين المتفاعلين ما بين أوساط تفاعلية، إلا كان شي فرق نقدر نميزو وما يكونش السبب ديالو هو اختلاف ديال الأواني. إلا كانت الأواني مختلفة منقدرش نميز إلا كانت تما شي فرق. كيخص الظروف كلها تكون بحال بحال باش ملي كيكون شي اختلاف كنقدر نستنتج شكون العامل المسؤول على هاد الاختلاف هذا. نركزو هنا. ثلاثة ألف. يتم استعمال كؤوس متماثلة حتى يتم
تتم الملاحظة التجريبية في نفس الظروف إذن ب قال احسب التركيز البدئي لأيونات بيروكسوثنائي كبريتات S2 O8 2 موا إي في مختلف الأوساط التفاعلية. ب حساب S2 O8 2 موا البدئي كل وسط تفاعلي، يعني في الوسط الأول، في الوسط الثاني، في الوسط الثالث، الرابع، الخامس. إذا هنا الكلام ما كيبقاوش يخبطوا والو في الكميات. علاش المشكل؟ لأن العلاقة ديال كمية المادة والتركيز عارفين فيها والو. هنا شنو غنديرو باش نبنيو الكيمياء ونوصلو إن شاء الله للفروض والامتحان الوطني بسلام؟ وأن كل علاقة غادي نحتاجوها غادي نسجلوها على في السبورة، مرات غنضربو الشريط تكونوا حافظينها. إذا إلا بغيتو تغطيو النقد عندكم في الكيمياء هو أن نمشيو بهاد الطريقة هادي. أي علاقة غادي نستعملوها ديال كمية المادة واللي سبق خصك تكون عارفها، كتعرفها تبارك الله، ما كنتيش عارفها غنحاولو أننا ندونوها عندنا هنايا في السبورة، وأنك ما تغادرش الشريط كما نتفقو حتى تكون ضابطها. إذا التركيز ديال شي نوع ولا التركيز بصفة عامة عقلو عليها مزيان. تركيز المحلول شنو الفرق بين تركيز المحلول وتركيز النوع؟ تركيز المحلول مسؤول عليه النوع المذاب. تركيز المحلول شنو يساوي لنا؟ كمية المادة ديال المذاب على الحجم ديال المحلول. صافي. التركيز ديال شي نوع الآن إكس، شي نوع عندي في المحلول، إذا التركيز ديالو شنو هو؟ هو كمية المادة د هذا النوع مقسومة على الحجم ديال المحلول في كيتواجد. إذا تبقى لنا المسألة هذه، إذا التركيز ديال S2 O8 2 موا إنيسيال اش كيساوي لنا؟ إذا قلنا العلاقة هذه، إذا التركيز ديال شي نوع هو كمية المادة ديال داك النوع على الحجم في كيتواجد. إذا هنا هو M ديال S2 O8 2 موا على V توتال الحجم في كيتواجد. إذا في الوسط الأول، المحلول الأول، وسط الكأس الأول، يعني الوسط التفاعلي الأول، شحال الحجم اللي فيه؟ الحجم اللي عندنا تما هو 4 مليلتر مع هاد الصفر مع هاد 4 مع هاد 1. هادو هما الحجم اللي خلطتهم حتى لهنا، هذا زمن. إذا هادو هما اللي خلطت في الوسط، خديت 4 مليلتر من هاد المحلول، ما زدت والو من هذا، زدت 4 مليلتر من هذا، زدت 1 مليلتر من هذا. إذا الحجم الكلي شنو هو؟ هو المجموع ديال هادو كلهم، هذا في توتال عقل عليها مزيان. وهنا عندي هاد إي هنايا، شنو كتعني هاد إي؟ يعني البدئية. إذا فاش بغيت نحسب غنقول غناخد كمية المادة البدئية، غنزيد الثانوي، يعني نقلب على كمية المادة في الأول. إذا هنا كمية المادة عندنا مجموعة ديال العلاقات باش كنحسبوها. كمية المادة غادي نخصص واحد الجزء السبورة عندنا العلاقات. بالنسبة لكمية المادة، كنتو شفتو السنة الماضية بأن أن كتساوي لنا العدد على إن أفوكادرو، ها هي. أيضا عندنا كمية المادة أن كتساوي لنا الكتلة على الكتلة المولية ديال النوع إكس. وعندنا أيضا كمية المادة اش كتساوي؟ أن ديال النوع إكس كتساوي لنا الكتلة الحجمية ديالو في تي ولا في في على الكتلة المولية ديال هاد النوع إكس. هادو بعض العلاقات غنزيدو نخليو هنا هاد الجزء من الصبار نخليوه العلاقات. إذا عندنا أيضا كمية المادة بالنسبة للغازات. بالنسبة للغازات عندنا ان ديال شي غاز كتساوي لنا الحجم ديالو على الحجم المولي، هادي بالنسبة للغازات. أيضا عندنا العلاقة اللي شفتوها ان دو إكس كتساوي لنا بي في على ار اللي كتجيبها من معادلة الحالة للغازات الكاملة. عندنا أيضا كمية المادة كتساوي لنا التركيز في الحجم. هادي غتكون كمية المادة ديال من؟ ديال المذاب. كمية المادة ديال شي نوع إكس كتساوي لنا التركيز هاد النوع إكس الحجم ديالو. هادو مجموعة العلاقات اللي غادي نحتاجوهم. الآن أنا نحتاج كمية المادة في الأول، غنمشي للمعلومات ديال في الأول. هاد المحلول هذا S2 O8 2 موا هو جاي محلول بيروكسوثنائي كبريتات، كاين هنا. فهاد S2 O8 2 موا كاين في هاد المحلول بيروكسوثنائي كبريتات. إذا شنو عندي أنا هنا؟ التركيز ديال هذا في الأول، إذا كمية المادة البدئية ديالو اش كتساوي لنا؟ التركيز ديالو في الأول شحال؟ إذا أنا كنلقاو بأن التركيز ديالو في الأول هو هاد السي، إذا هو
واحد 10 ناقص جوج في الحجم. ناخدو العلاقة ديالنا. هنا هو كمية المادة راه نشوفو هنا شنو هذا في المعطيات. حنا المعلومات اللي عندنا على هذا عارفين الحجم اللي خداو وعارفين التركيز ديالو. إذا ناخدو العلاقة هذه ديال كمية المادة كتساوي التركيز في الحجم. إذا شنو عندنا هنا؟ عندنا كمية المادة هذا ملي غنجيبها هي التركيز ديال اس دو ويت دو موان انيسيال في في. الحجم ديالو هو في واحد. الحجم اللي كناخدوه من هذا هو في واحد. شحال الحجم من ذاك المحلول؟ خدينا في واحد، شحال التركيز ديالو هو هذا. إذا هذا الحجم يكون في توتال. شنو هو في توتال؟ قلنا هو في واحد زائد في جوج زائد في ثلاثة زائد في أربعة. في واحد زائد في جوج زائد في ثلاثة زائد في أربعة. إذا الآن التركيز الهدف الأول، التركيز ديال هذا الأيون كنشوفو هنا. إذا كان عندنا التركيز الأيون المعامل اللي عندي هنا، هذا المعامل هذا إذا كان هو واحد كيكون التركيز ديال هذا الأيون كيساوي التركيز المحلول ديال في كيتوالد. بما أن عندكم هنا المعامل في الصيغة المحلولية واحد، التركيز هذا المحلول الأيون هذا كيساوي لنا سي. إذا كيساوي لنا هنا. إذا هذا التركيز غيبقى كما هو بالنسبة لنا جميع المحاليل. إذا هو واحد في 10 أس ناقص جوج. نجيب لها. إذا التركيز ديال اس دو ويت دو موان انيسيال كيساوي لنا. إذا هو واحد 10 أس ناقص جوج في في واحد. إذا في واحد كيتغير من التجربة الأخرى. إذا ما نخليوها حتى نعوضوها بالنسبة لكل تجربة. في واحد على في توتال. في توتال الحجم الكلي شحال هو؟ إذا 40 زائد 4 هي 44 زائد واحد هي 45. نحسبو على الحجم الكلي شحال؟ 32 و 48 44 45 24 و 16 هي 40 44 45 16 و 24 هي 40 و 44 و 1. إذا الحجم الكلي ديال المحلول في كل وسط هو 45 مليلتر. إذا نخليه هنا 45 10 أس ناقص 3. إذا هذا في توتال. هادي مكايناش صافي. إذا الآن غنمشيو ونديرو الجدول ديالنا هكا. غنديرو الوسط التفاعلي واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة. هنا شنو غنديرو؟ التركيز ديال اس دو ويت دو موان بدئي. باش غناخدوه بالمول لتر موان زان. إذا هنا غناخدو العلاقة. إذا نعوضو. إذا في التجربة الأولى كان في واحد هو 40. إذا نعوضو هنا ب 40. شنو غندير؟ غندير العملية واحد في 10 أس ناقص جوج في واحد هي 40 مليلتر يعني 40 10 أس ناقص 3 على 45 10 أس ناقص 3. وغديرو العملية ديالكم غتلقاو النتيجة سجلوها. النتائج هي عندي هنايا. بالنسبة للتجربة الأولى غتلقاو 8.9 10 أس ناقص 3 8.9 10 أس ناقص 3 مول لتر موان زان. إذا ملي قلت هنا بالمول لتر موان زان بدا نسجل وحدة عاود مرة وحدة أخرى. الآن في الوسط الثاني شنو غنديرو؟ غناخدو القيمة ديال في واحد في الوسط الثاني هي 32. غنحيدو من هنا 40 وغنديرو هنا 32. إذا نديرو العملية عاود غتلقاو القيمة سجلوها هنا. غتلقاو 7.1 10 أس ناقص 3. غتعاودو نفس المسألة 3 غتاخدو الحجم في واحد في التجربة الثالثة يعني 24. غتعوض هنا 32 باش ب 24. غتلقاو العام نديرو التطبيق هادي غتلقاو هي 5.3 10 أس ناقص 3. في التجربة 4 غناخدو في واحد هي 16. إذا غنجيبو هنا 24 نحيدوها نديرو 16 ونحسبو القيمة غنلقاوها هي 3.6 10 أس ناقص 3. في التجربة 5 غناخدو القيمة في واحد هي 8. إذا غنعوضوها هنا ونسجلو القيمة اللي غتلقاوها هي 1.8. هكا جاوبنا. المهم في هذا السؤال هذا أهم حاجة في هذا السؤال هو أنكم تعرفوا تحسبوا التركيز ديال داك النوع.
كي كان التركيز ديال اي نوع، عقل عليها مزيان، التركيز ديال اي نوع هو كميه الماده ديال داك النوع مقسومه على الحجم فين كيتواجد. كميه الماده ديال داك النوع على الحجم فين كتواجد. كميه الماده ديال داك النوع كتبحث عليها. الا عطاوك كتله خدم بهاد العلاقه هادي، عطاوك الكتله الحجميه والحجم هذيك خدم بهاد العلاقه، عطاوك كان غاز وعطاوك الحجم اللي ذوبوه خدم بهاد. المهم انت شوف العلاقه اللي كتناسبك على حسب المعطيات، حدد بها كميه الماده ديال داك النوع ودق راه مزيان شحال الحجم الخارج فين كيتواجد ودير هاد العمليه هادي. السؤال اللي بعد الان قال لك ما العامل الحركي الذي تم ابرازه خلال هذه التجربه؟ من هاد التجارب هذه كنلاحظوا بان التركيز البدئي ديال هذا كنشوف بان في 3 شنو هو في 3 محلول يدور البوتاسيوم. اذا يدور البوتاسيوم بحال في جميع المحاليل. في 4 سموه النشاط بحال. الماء ماشي متفاعل وماشي ناتج. الماء هنا داروه غير باش يقادوا الحجوم. الماء داروه غير باش يكون الحجوم متقادين وبالتالي تكون ملاحظه تجريبيه بحال. هذا الماء في 2 هذا ما كيأثرش، هذا ماشي اشكال. قال الان في 1 فاش تغيرت في 1 تغير التركيز البدئي ديال هذا المتفاعل في كل وسط. بطبيعه الحال المده ديال الطيب اللي خاصنا باش تختفي داك العلامه اللي درناها في قاعده الكاس، يعني باش داك اللون الزرق ما يخليش داك العلامه تبان، هي مختلفه. كتلاحظوا بانها مختلفه. اذا هنا مثلا ديال الطيب، هذا المعنى ديال الطيب في التجربه الاولى شحال كانت عندي؟ في الوسط الاول 99، الوسط الثاني 119، الوسط الثالث 160، 249، 526. اش كتلاحظوا هنا؟ ديال المده باش هنا تولي داك الماده الزرقاء اللي كتغطي لنا داك العلامه اللي في قاعده الكاس احتاجت 526 ثانيه باش تتكون. بينما في الكاس الاول غير 99 ثانيه كانت كافيه باش ان داك الماده الزرقاء تكون بكميه كافيه باش انها تغطي لنا قاعده الكاس. اذا هنا هاد التفاعل هذا اش كيدرس؟ بحال كيدرسوا لي السرعه، كيشوفوا السرعه باش كيتكون داك ثنائي اليود اللي كيعطي معصم غناشه لون ازرق وكيخبط لنا داك البقعه. اذا هنا في التجربه الاولى كانت تكون الصرع، وفي التجربه الخامسه اصبح هو الابطا. ومن خلال التجارب كل تجربه، مثلا تجربه 2 ابطا من تجربه 1، تجربه 3 ابطا من التجربه هذيك. الان غنشوفوا شكون السبب. الحجم محلول بحال درجه الحراره بحال في الاوساط. حنا شفنا في الدرس كاين 2 ديال العوامل الحركيه اللي شفناهم هاد السنه هذه اللي غنركزوا عليهم. قلنا غنشوفوا التاثير ديال درجه الحراره وديال التركيز البدئي في المتفاعلات. دائما ان درجه الحراره ماشي هي مسؤوله بحال في التجارب 3 ولا التجارب 5. اذا شكون هو العامل الحركي الان اللي غيكون مسؤول؟ هو التركيز البدئي في المتفاعلات. اذا التكون ديال ثنائي اليود كانت السرعه ديالو مختلفه من وسط لآخر. هذا بما ان الاوساط كانت عندها نفس درجه الحراره، واختلاف الوحيد هو في التركيز البدئي ديال ايون بيروكسو ثنائي كبريتات، فهذا كيدل على ان التركيز البدئي للمتفاعلات كيأثر على سرعه التفاعل، وبالتالي فهو عامل حركي. نعطيك العامل الحركي الذي تم ابرازه خلال هذه التجربه، غنكتبو هنا هنايا نجيب بما ان من خلال النتائج تجريبية يتبين أن تكون ثنائي اليود E2 كان أسرع في الوسط تفاعلي 1 في الوسط تفاعلي 1. دابا خلال النتائج التجريبية يتبين أن سرعة نسيروها هنا لأن عندنا 5 أوساط منقدروش نقارنوها كلها. يتبين أن سرعة تكون E2 تختلف من وسط لآخر. إذا نهضروا على الاختلاف تبين أن سرعة تكون E2 تختلف من وسط لآخر. وبما أن درجة حرارة أوساط تفاعلية هي نفسها،
خاصنا نصيغو وبما أن الأوساط ماشي درجة الحرارة، وبما أن الأوساط تفاعلية، بما أن للأوساط التفاعلية نفس درجة الحرارة وتختلف، بما أن الأوساط التفاعلية لها نفس درجة الحرارة ولا تختلف، بل لها نفس درجة الحرارة ولا تختلف إلا في التركيز البدئي ل S2O8 فإن الاختلاف في السرعة يكون المسؤول عليه هو التركيز ديال هذه. فإن اختلاف سرعة التفاعل في هذه الأوساط راجع إلى التركيز البدئي ديال S2O8 هو التركيز البدئي ديال S2O8 أي أن التركيز البدئي عامل حركي. العامل الحركي الذي تم إبرازه في هذه الجملة هو التركيز البدئي للمتفاعلات، أي أن فهذه التجربة تبرز أن التركيز البدئي للمتفاعلات عامل حركي. التركيز البدئي للمتفاعلات كتبين لنا بأنه عامل حركي. الآن قال كلمة سلميا الدالة اف واحد على دلتا تي دلالة اف ديال اس ديال التركيز ديال بيروكسيد ثنائي الكبريتات. ماذا يمكن أن نستنتج؟ على طلب لنا المنحنى تمثيل المنحنى هذا راه معروفة عندكم طريقة تمثيل المنحنى. ضربت المنحنى ديال واحد على دلتا تي دلالة هذا. إذا أول حاجة نصوبو المنحنى المعطيات ديال أنا على دلتا تي نشوفو واحد على دلتا تي. أول حاجة نديرو واحد على دلتا تي. إذا نديرو جدول هنا فيه التركيز البدئي ديال S2O8 شحال هنا، وهنا نديرو واحد على دلتا تي سكوند موازن. إذا التركيز ديال هادو هنا هما هادو 8.9 10 ناقص 3 7.1 10 ناقص 3 5.3 10 ناقص 3 3.6 10 ناقص 3 1.8 تاعنا 10 ناقص 3. المد واحد على دلتا تي تحسبوها من الآلة الحاسبة. هذا غديرو واحد على دلتا تي كتساوي غديرو واحد على 99 نشوفوها شحال جات القيمة ديالها. من الآلة الحاسبة نشوفو القيم ونقولو من هنا نبحثو على القيم ديال دلتا تي. ديال واحد على 99 هي 0.0 غادي يعطوها لنا 10 لا هي واحد 10 ناقص 2.
ولا نمشيو ملي سكوند نضرب 10 ناقص 3 هي 10.1 ب10 ناقص 3. الآن القيمة الثانية 1 على 119 1 على 119 هي 8.4 10 ناقص 3. إذا هنا القيمة الثالثة 1 على 160 هي 6.25 10 ناقص 3 1 على 249 هي 4 تقريبا 0.2 4.01 10 ناقص 3. هنا 1 على 526 هي 1.9 10 ناقص 3. الآن نرسمو المحاور ديالنا وندرجوه. شنو نطلب منا؟ نطلب 1 على دلتا تي دلالة دلالة التركيز ديال اس دو ويت دو موان. هنا القيم غناخدوهم ب 10 أس ناقص 3 مول، وهنا بمعنى القيم كلهم مضروبين في 10 أس ناقص 3 غتكون هنا في 10 أس ناقص 3 سكوند. دابا نشوف هنا القيم ماشي من 1.9 حتى ل 10، نمشي مثلا بواحد. جوج 4 6 8 10. هنا التركيز عندنا من 1.8 حتى ل 8.9 حتى هي نمشيو بواحد. عندنا 1 جوج 3 4 5 6 7 8 9 10. بقات هنا هاد القيم كناخد غير هادو، علاش كاين هنا قوسين في 10 أس ناقص 3 يعني أي قيمة هنايا خصنا نضربها في 10 أس ناقص 3. نبدا الآن. صافي النقطة الأولى 1 على دلتا تي هي 10. هنا شحال كان التركيز؟ 8.9 إذا تقريبا هنا. هنا كانت هادي 10. النقطة الأولى. النقطة الثانية 7.1 التركيز هنا 7.1 تقريبا هنا مع 8.4 هنا. النقطة الثالثة التركيز هو 5.3 تقريبا هنا، وهو هاديك 6.25 تقريبا هنا. من بعد عندنا النقطة 3.6 هنا 4.01 تقريبا هي 4 هنا. من بعد عندنا 1.8 هنا 1.9 هنا. إذا هذا كيجينا هو منحنى التغيرات ديال 1 على دلتا تي ديال هاد الزمان. كنلاحظو بلي كاين تناسب ما بين 1 على دلتا تي والتركيز ديال اس دو ويت دو موان. كاين تناسب ما بين 1 على دلتا تي و اس دو ويت دو موان. هنا يكون هناك تناسب عكسي ما بين دلتا تي و اس دو ويت دو موان. لقد ماذا تستنتج؟ نشوف ماذا يمكن أن تستنتج. إذا من خلال المنحنى نلاحظ أن هناك تناسبا اضطراديا بين 1 على دلتا تي والتركيز ديال اس دو ويت دو موان. إذا هي كان تناسب اضطرادي ما بين هادو بجوج، إذا ما بين أي تناسب عكسي بين دلتا تي والتركيز ديال اس دو ويت دو موان. كاين تناسب عكسي، يعني كل ما كانت القيمة ديال دلتا تي كبيرة كل ما كيكون التركيز صغير، وكل ما كانت دلتا تي صغيرة كل ما كيكون التركيز ديال هذا النوع هذا البدئي، التركيز البدئي بطبيعة الحال كبير. إذا المدة ديال التكون ولا ديال المدة ديال انتهاء التفاعل، مدة انتهاء التفاعل كتكون صغيرة كل ما كان تركيز المتفاعلات كبير. نستنتج إذا أن سرعة
التفاعل تكون أكبر كلما كان التركيز بدء المتفاعلات كبيرا، كلما كان التركيز ديال S2 و دو موان كبيرا.